السلام عليكم ليكيب. فوالا ابري ما درت لا فيديو في اليوتيوب وين صرالي بروبلام في اللوجيسيال. اليوم راح نعاودها ونديرها بار تليفون باسكو لا ماجوريتي فيكم قاع يستعملوا التليفون. دونك ما كانش فرق بين تليفون و بيسي. يعني دونك اون با ايسيي دو فير الماكسيموم. نسي نلحقكم ميساج خير من البارح. نورمالمون هكا بديت طونجيسترا سي ميو. دونك دابا نروحو لجوجل كروم. فوالا نكتبو يوكي اسي بونسيها هذيك تخرج. فوالا هادي هي الانترفاس تاع لو سيت تاع l'université. Donc plus de 8180 programmes. Alors 20 dans l'enseignement et 54 000 diplômés في العامين دو، يعني حوالي هذا هما سي يقراو في لي زيفيرمون تاعهم. بون حنا ما يهمناش هدايا، بلوز امبورطون كامل سا لادميسيون. نجو لهنايا وين كاين 3 تخي هادية. تجي ميم لو سيت تاعهم يلي تخي شغل اوبيراسيونيل بزاف هايل. ادميسيون، نروحو لادميسيون. دونك هنا يعطيك لي زيتاب لي فري انفورماسيون. دونك روبليغمون دوموند، عندك دو تيب تاع لا دوموند. عندك اون لين وعندك فورميلا بي دي اف. اليوم نديرو اون لين، لا بروشين فوا ان شاء الله اون با ايسيي دو فار الفورميلا بي دي اف. علاش يقول لك علاش دير بزاف، علاش دير اون لين؟ باسكو اون لين سا كوتخا موان شار و بلو رابيد. دونك كيما نقولوا بال شغل يعني حاجه مودرن. فوالا تو سامبلومون كلا ندخلو في دونك تخرج لكم هاد لاباج هاديا. يقول لك بلي لي فري سون ا 30 دولار كنديان سون روكي لادميسيون. لو بايمون اوبليغاتوار. دونك لو بايمون سا سيكون يا فيزا كارد يا ماستر كارد، اي وحده فيهم اذا عندكم. دونك باش نروحو نجو لهنايا هايليك كوشي دوموندي ادميسيون اون لين. فوالا بسم الله. اليوم راح نديرو جماعة اللي عندهم بكالوريا واللي عندهم ليسانس، اللي عندهم الباك واللي عندهم ليسانس يقدروا يسجلوا في هاد البروغرام. الجماعة اللي عندهم ماستر ابروشون فوا راح ندير لكم فيديو عليها. دونك تجي لهنايا شوا دو ديبلوم، ندير بكالوريا بروغرام جو سي با او هازار او هازار او هازار او هازار. نديرو انفورماتيك. هنا ما تكونش والو باسكو يقول لك هنا لي زيتود فيت او كيبيك. دونك حنا ما عندناش لي زيتود فيت او كيبيك. نجي لهنا ليكيفالونس. ليكيفالونس تاع آه الناس اللي عندهم بكالوريا، عندهم الباك يديروا بون اللي تخرج لك. الجماعة اللي عندهم بكالوريا يديروا 13 داك، وجماعة اللي عندهم ليسونس يديروا هادي لا دوزيام. بون هادي تقدر تخرج لكم باسكو يقدر يقول لك هكذايا. برف ديروا تكروشيو لهنايا. دونك لو ديبلوم ليسونس اون انفورماتيك ابيبري ما على باليش انايا اون انفورماتيك. على حسب ديبلوم واش عندكم ما و ندير يونيفرسيتي اس تي اش بي تيري برك. دونك سا سخا اون اوتوم 2019. يعني ما درتش لا سيسيون ديتي، سا درت طون كومبلي. طون بارسيال اللي يديروه الجماعة اللي عندهم لا ريزيدونس في كندا. دونك بورسويفر لادميسيون تاعنا. هنا كي تحب دير دوزيام ادميسيون يخرج لك هذيك، تحب دير دو دوموند يعني شغل كيما نقولو دو بروغرام. شوزي دو بروغرام يعطيك لا مات دير اوكي ولا انولي. انا درت انولي. فوالا يخرج لكم هدايا بيس نيسيسير دو فوتر كونديداتور. يخرج لكم هدايا. دونك لو سيت لي ميل اللي تبعتو الكوارتا هذوك راهم هنايا. هاوليك لو ميل هذاك. نشوف هذا هو لو ميل تاعهم. وهنايا تو لي ستوديون تسمى واش تبعتو لهم كامل هامليك هنا افري هامليك. هذا كامل واش تبعتوه وحتى لهنا نورمالمون. بس نشوف فوالا حتى لهنايا هذا هما واش تبعتو لهم. دون étudiant actuellement à l'université dans le pays d'origine. تسمى هكذا
ابيبري اللي مازال تقراو دو فاصون تقراوها وخلاص براف. دونك ناتاكيو ليطاب سويفونت اللي هي تكون فيها لي زانفورماسيون. الجماعه اللي كانت مونجستريا ديجا نديرو جي ديجا ايتي ادمي دون ان بروغرام تسمى يعني دارو و اكسبتاوهم وما عطاولهمش فيزا يعني يعاودو يديرو الانسكريبسيون تاعهم. جوست يديرو هذا يحطو لو نيميرو اللي كانوا عطوه لهم ديجا ويطابيو يكملوا نورمال كلا تعاود لادميسيون شغل اللي على بالهم بلو. دونك دابور لو نون دو فامي سا سخا كيما البارح زيتوني. لو برينون احمد. اه نو احمد نتيريو برك فوالا. لو نون دو فامي دو بير زيتوني تاني. le prénom du père Samer. Nom de la mère Hamida. Ah non, je sais pas. Amqaran Afsa Hamida. Voilà. Donc je suis un mâle. Date de naissance tout d'abord plan 93 puis 09 sélectionner le pays Algérie, citoyenneté algérienne. Maintenant j'ai une vie natale Alger. Donc visiteur sans papier, statut Canada, visiteur avec visa diplomatique. Donc ben non, aucun statut légal au Canada, citoyen canadien, résident permanent. Donc جاي ما عندكش كوارط جاي تقرا. Donc numéro d'assurance sociale ما عندنيش. Langue maternelle autre c'est arabe. Deuxième langue ça sera le français. On va taper c'est le français. Normalement c'est bon. Normalement j'ai tapé tout. Très bien, très bien, très bien. Faut suivre les démarches تاعنا. واش نسيت انا ما طبيتهاش. فوالا سيريو لي ديمارش تاعنا فوالا يخرجوا لنا هانيا. سيليكسيوني فوتر بيي سا سخا الجيري. l'adresse 17 rue d'Ahmed الحراشي 33 المهم على باليش انا 35 في هكذايا. بون بجاية نتيريو برك نتوما تعمروا هاد لافايز بليز امبورطون. فوالا عمروا هاد لافايز تري امبورطونت. لو زيب كود نورمال اللي عنده ب 16 انا تيريت برك. المهم سي با دي فري زانفورماسيون باسكو لو كان نحط لي زانفورماسيون. وهنايا ادريس الكترونيك تيري برك. فوالا ماشي تيري برك ندير انا راني ندير تيري برك. انا نعطيكم اكزومبل تما نتوما فو فات دو فري زانفورماسيون تعمروا كلش. فوالا نورمالمون تو تي ريغلي نورمالمون. فوالا دونك باسيو ليطاب دو كونفيرماسيون هاديك تخرج لك كامل انفورماتيك اوطون دون كومبلي سازون لي زانفورماسيون كامل فيل ناتال لافايس هادا هما شغل تخرج لكم هكذا. ومن بعد لا بروشين ايطاب سا لو بايمون. دونك تجي لهنايا j'accepte je certifie les renseignements fournis sont clairs continuer. راه هنا يخرج لكم تاع لو بايمون 30 دولار كنديان تخلصوها بماستر كارد ولا فيزا كارد. مونطون ابي فري نومبورسا ميرجعوهم لكش هكذا. دونك باسي على كاس كي تباسي على كاس يخرج لك لو مونطون يخرج لك. دونك هنا تحط لو نون دو لا كارت تخير لو تيب دو كارت فيزا ولا ماستر كارد نيميرو دو لا كارت لا دات ديكسبيراسيون تاع لا دات تاعك تاع لا كارت لا دات ديكسبيراسيون تاع لا دات لا دات ديكسبيراسيون تاع لا كارت فيزا ولا ماستر كارد. وهنا لو نيميرو دو فيريفيكاسيون تلقاوه مور لا كارت. دونك اللي عنده لا كارت هذيك هو على بالو شنو هاد الكود. فوالا
ومن بعد يجي لهنا لو بايمون يخرج لك تاك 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 و سي بون. و بصحتكم ليكيب، تهلاو في رواحتكم. بروشان فيديو ان شاء الله تصحى يونيفرسيتي 3 ريفيير، ولا دوك نشوفو شنو يونيفرسيتي ولا نشوفو ان اوتر انستيتو. ربي يعاونكم، السلام عليكم.